حاب تسمعنا ايات كذاب حلوه نجحت في وقتها، نسمعها منك. اي اوكي، هاي اصح الاغنيه هذه الدلوعه، يعني هذا اول عمل لي كان او لا بالخاطر ولا بالبال، يعني انه تكتسح وتاخذ مراكز الاولى على كل الاذاعات اللي بالعراق. جيد. حتى خارج العراق يعني سويت لي اسم الحمد لله، بعدها جت البصمه من اللي اقدر اسمعك يا كذاب. يا كذاب. ولو كثر الموضوع اللي رجعتني بيه يعني. يا كذاب يا بالذات ايام تحبني يا نساي، ليش انت حبيبي تقول من بين حبيبك هاي، ما شفتك لي مشتاق ولا عذبك طول فراق، كل وعودك بحضنة مثل اللي يكتب على الماي، احبك ليش فدتني بيش، كل عمر خسرت وراح اذا وياك اظل خسران، خل انساك حتى ارتاح، ما اريدك تجيني روح، ما اريدك شبعت جروح، شلون وياك راح اصفى وانت ما صفيت وياي. يا كذاب. انتي كان مثل ما مغنيها بالاستديو نفس هذا، عاش حتى ناس تذكرها. عاش صوتك وعاش احساسك حبيبي، يسلمك بدون عينك.